اللهم يا مالك الملك، يا من في ملكه مقيم وفي جلاله عظيم وعلى عباده رحيم وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا واقضي حوائجنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم امين يا رب العالمين. وكل حبايبي يا رب اللي بيشوفوني دلوقتي وبيتابعوني، ربنا ان شاء الله يرزقكم الصحه وراحه البال، اللهم امين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اخواتي وحبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. رجعلكم النهارده بروتين تحميسي كده وتشجيعي، علشان طبعا كل البنات وكل ستات البيوت كده، لو في حد بيشوفني وراه حاجه من اللي انا بعملها دي كده ومكسل عنها، يقوم يتشجع كده ويعملها. طبعا احنا بنحمس بعض وبنشجع بعض، وانتوا كمان يا جماعة بتحمسوني وبتشجعوني بتعليقاتكم الجميلة الحلوة اللي دايما بتديني كده دفعة للأمام. ربنا ان شاء الله يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم ابدا. طبعا ما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب والحاجات الحلوة دي كلها. وبنرحب بقى بكل اخواتنا اللي انضموا معانا في عيلتنا الجميلة في قناتي احلى اكلة مع سمورة. انتم مشرفيني ومنوريني. اخواتي الدايمين معايا، انتوا موجودين معايا على راسي من فوق دايما ومنوريني دايما ان شاء الله. زي ما انتوا شايفين الضرفه دي يا جماعه كده، هي ما كانتش فيها الرفوف اللي انتوا شايفينها دي، بس ان شاء الله احنا قبل المدارس جبنا كده نجار عمل لنا الرف ده وقسمها لنا من تحت اتنين كده زي المكتبه يعني، علشان طبعا كتب الولاد وكده بتكون تقيله في الشنط وكتب الدروس، يعملوا بقى الجداول والحاجات دي. طبعا انا بحط لهم هنا اللبس بتاع المدرسه برضو علشان يكون جنبهم الصبح وهم بيلبسوا. فانا رتبت بقى الضرفه دي كده معاكم، لان هي طبعا كان فيها كراكيب وفيها ورق كده زياده هما مش بيستعملوه فطلعته. وقلت كده بالمره ان انا انضف الدرج ده كمان. زي ما انتوا شايفين كده في برضو اوراق وفي حاجات كتيره ملهاش لازمه يعني، عايزه تنشال ويترتب وكده. عندي لوجي بقى ما شاء الله كده، لما بتلاقي اي حاجه يعني بتحتفظ بيها، لو حتى كده ورقه مرميه على الارض. انا هنا رتبته كده ترتيبه حلوه زي ما انتوا شايفين. وبدأت ان انا انفض. دي كانت علبة كده يا جماعة، كان جاي فيها عباية سعودي يعني رجالي، فانا اخدتها كده وعملتها زي منظم كده للدرج، يعني ليها زي 5 سنين كده ولا حاجة عندي. فعملها كده زي منظم يعني للدرج اللي تحت الشاشة ده. بصوا بقى، هو مولنا النهاردة كله كده على البلكونة. البلكونة يا جماعة انا حاطة فيها الفرن الغاز اللي انا بخبز فيه طبعا العيش وكل حاجة عندنا هنا. طبعا الفرن ده معروف في الفلاحين وكده. زي ما انتوا شايفين انا حاطه بقى عليه كرتونه كده فيها شويه بصل، والباسكت بتاع اللعب بتاعت لوجي، وحاطه عليه يعني الحاجات اللي انا مش عاوزاها في الشقه جوه يعني، والشوايه طبعا بتاعت المشاوي كده. فانا بدات ان انا ارتب، لان طبعا البلكونه الفرن مبوظ لي البلكونه جدا زي ما هتشوفوا دلوقتي وزي ما شفتوا في اول الفيديو. الفرن عندي بايظ شويه يعني، في عين كده بتدخن فمليالي الدنيا كده هباب يعني ما شاء الله. شفت يوم في البلكونة كده يعني، الله المستعان. فانا قلت هنا انا هنضف بقى تنظيفة حلوة كده بالمرة واعملها معاكم طبعا، علشان لو في حد عنده نفس المشكلة ان شاء الله يحلها. انا هعمل حاجة كده في الفرن يا جماعة. بتمنى يعني لو كل حد عنده فرن زي الفرن عندي هنا وبيهبب، فانتوا تشوفوا بقى ايه اللي انا عملته في الفرن وتنفذوه عندكم ان شاء الله. مش هيوقع بقى ايه كتل كده يعني من الهباب على طبعا العيش او اي حاجة بقى من الحاجات اللي انتوا بتعملوها في الفرن. انا هنا بقى نضفت كرتونة البصل وبدأت ان انا انفض كده الفرن ده يا جماعة. بقى محدش يقول ده مصد يا جماعة، الفرن ده ليه 13 سنة طالع عينيه زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بقى ورا الفرن اللهم بارك كده، يعني الدنيا بايظه. طبعا انا كنست الارض الاول، والحيطه هنا ما شاء الله كده بايظه من الهباب اللي طالع من الفرن، طبعا من الهوايات في الفرن من ورا. انا بدعك الحيطه دي على طول، بس طبعا يا جماعه بترجع تسود كده تاني، وبعملها وبشطفها وبتنضف. بس ان شاء الله ناويه باذن الله ان انا اجيب لها كده بستله من اللي هي الدهان وادهنها كده من اول وجديد البلكونه كلها. ان شاء الله بعمل معاكم يعني الروتين ده
بس مش عارفة هو امتى، بس ان شاء الله ناوية ان انا اعمل البلكونة وادهنها واجدد كده الدهان بتاعها يعني ان شاء الله. انا هنا نضفتها كده على قد ما اقدر، وشطفتها كمان بازازة مية بعد ما دعكتها خالص، وخليت الحيطة يعني الحمد لله كده رايقة شوية عن الاول. طبعا انا هجيب بقى ايه، بصراحة يعني جوزي هو بيربط لي الانبوبة، قال لي انا هجيب لك يعني الراجل اللي بيصلح الفرن وكده يعمله لي. بصوا هنا بقى يا جماعة، انا فتحت الفرن كده لان كل ما باجي اخبز بلاقي كده فيه هباب بيقع من الفرن من فوق على العيش بقى او الرز او الحاجات دي، وانا بتضايق جدا يعني، فبيكون منظر الحاجة كده شكلها بايظ. فانا هوريكم دلوقتي انا هعمل ايه. مسكت كده، ده بنطلون جينز كده كان قديم، ولوجي كانت حاطاه في باسكت اللعب بتاعها. حطيت دخلت ايدي جواه كده، وبدأت ان انا اخد من سقف الفرن كده ومن عند الشوايات الشواريق يعني زي ما بنقول، ولقيت طبقة هباب سمك يعني رهيب بقت تنزل كده، مش قادرة اقول لكم. كل ده طبعا من الغاز اللي بيبقى في الانبوبة، واحنا بقى لما الانبوبة بتفضى يعني مش بنسيبها كده في حالها، بنبدأ ان احنا نرجها وننيمها على وشها وعلى جنابها لحد ما تجيب الغاز اللي في القعر. طبعا بيكون غاز كده في رواسب وبتطلع على هيئة هباب كده وبتحرق. طبعا الدنيا بقى اتهببت، وجيت اكحلها عمتها والله زي ما بيقولوا كده. هو انا بقى اللي جت تكحلها راحت عمياها. بصوا بقى الهباب نايل الدنيا ونايل الارضيه بتاعه البلكونه، وفتحت على نفسي فتوحه. بس كان لازم ان انا اعمل كده علشان انضف الفرن، طبعا ما يقعدش بقى يوقع لي الهباب كده على كل حاجه. شايفين بقى الجاروف مليان هباب، والقماشه اللي انا عملت بيها كمان، والفرشه يعني بصوا الدنيا مليانه كده اللهم بارك يعني هباب. بس طبعا على مين يعني، انا مسكت بقى البلكونه. الاول كنستها كنسه حلوه زي ما انتم شايفين، وبدات بقى ان انا اكب فيها ميه كده وادعك بالفرشه، علشان طبعا اطلع كل الهباب اللي لزق في الارض، وانضف البلكونه تنظيفها حلو. طبعا انتوا هتشوفوا الميه دلوقتي، منظر الميه هتتخض. هو كده بالظبط زي ما انتوا شايفين. طبعا دي مش غسله واحده بقى يا جماعه اللي اتغسلت، ده انا غسلت البلكونه دي 3 مرات علشان انضفها. طبعا انا بقى مش هولع الفرن ده تاني ولا هاجي يمه خالص غير لما الراجل اللي هو بيصلح الفرن والبوتاجازات يجي يعمله ويخلصني بقى من الدخانه والهبابه اللي انتوا شايفينها دي. طبعا البلكونه دي موجوده عندي في الاوضه اللي هي الاستقبال بتاعه الشقه، وخايفه طبعا ان الهباب ده يكون بقى بيدخل جوه وكده ويبهدل لي الدنيا، فانا مش هولع الفرن خالص غير لما انضفها. هنا بقى كان بعد ما غسلتها مرة كده لقيت عندي شوية فلاش، فقلت هرشهم كده في ركان البلكونة، لان طبعا اكيد الهباب بنمسك في الدهان، هيكون شكله غامق كده ومش هيكون حلو. بدأت ان انا ارش الفلاش كده زي ما انتم شايفين، وادعك كده بالفرشة. طبعا اللي انا كنت عاملة حسابه طلع صح، طلع يعني فعلا ان الحيطة شاربة كده من المية اللي كان فيها الهباب. وبدأت ان انا يعني الحمد لله ان انا انضفها زي ما انتم شايفين كده. طبعا دي كانت تاني غسلة، وهمسح كمان مسحة غير دي، يعني خليت البلكونة ما شاء الله زي الفل، وارتحت نفسيا كده ان انا نضفت الفرن يعني. يلا بقى دلوقتي حطوا اللايك حبايب قلبي، اللي وصل معايا لحد دلوقتي ومحطش اللايك ينزل دلوقتي يحط اللايك. طبعا زي ما انتم شايفين انا خلاص كده خلصت البلكونة ودعكت الحيطة كده اللي ورا الفرن، ونضفتها على قد ما اقدر طبعا لحد ما اجدد يعني الدهان بتاعها. وهنا كان عندي كيس كده كبير كنت انا جايبه فيه حفظ السجاده، فبدات ان انا احطه كده على الفرن. طبعا يعني بيحمي لو في مطره ولا حاجه والناس الستاره مفتوحه هيحمي الفرن شويه. اما بقى الملايه اللي انتوا شايفينها دي يا جماعه انا مخصصاها كده للفرن بغطيه بيها يعني، طبعا عشان اداري شكله شويه، وعلشان برضو الرطوبه والشتاء والهواء وكده هيبوظ الفرن يعني، وكل حاجه غاليه اليومين دول. بس خلاص بقى رتبت الفرن كده ورتبت البلكونه، وبدات ان انا ارجع كل حاجه مكانها طبعا علشان تكون البلكونه نظيفه كده. طبعا الشنطه دي يا جماعه فيها الفحم بتاع الشوايه، انا ما اقدرش ان انا اطلعها يعني بره البلكونه، برضو الفحم يعني بيعمل برضو حاجات سواد وهباب كده، فانا سايبه كل الحاجات دي في البلكونه بره بحيث ان هي ما تكركبليش المطبخ وما يكونش فيه حاجه جوه ايه من الحاجات دي. حتى البصل باخد كده بصلايه ببصلايه من الكرتونه على طول. بس خلاص كده انا خلصت البلكونه، هنفض بقى ايه الفرشه بتاعتها كده وافرشها، وتكون البلكونه عندي هنا خلصت. دي بقى زرعة كده برضو كان جوزي جايبها، فهصبروا فيها شجرة تانية كده، مش عارفة يعني هما هيوصلوا لفين،
بس انا سايباها كده في البلكونه برضو شكل حلو كده ومديه منظر برضو. خلاص انا خلصت كده البلكونه زي ما انتم شايفين. هروح دلوقتي اكنس السلم بقى، علشان بعد كده هكنس الشقه برضو. فانا هكنس السلم بتاعنا الاول. السلم زي ما انتم شايفينه كده مش متبلط يعني، فبيكون بقى عليه تراب كتير وبيدخل طبعا على الشقه على طول. فانا هكنسه هو الاول كده قبل ما اكنس الشقه، علشان الترابه دي ما تخشش الشقه يعني. انا بقى جبت كنيس كده من اول السلم من فوق خالص من عند حماتي زي ما انتم شايفين كده. طبعا السلم طبعا كان عاوز ينكنس يعني، انا قلت لازم بقى ايه بالمره كده في الروتين هعمله معاكم. طبعا يعني الناس عارفه بقى، الناس اللي عندها سلم زي سلمنا ده هم عارفين السلم ده بيغلب قد ايه في الكنيس، يعني ببوظ المكانس. يعني انا بص مش قادره اقول لكم ليا كل 15 20 يوم مكنسه. بس خلاص زي ما انتم شايفين كده بكنس بقى، واللوج اللي كانت واقفه تصورني، وهخلص بقى ايه الكنسه دي. طبعا يا جماعه بقى انا ايه بنزل كده على كل قلبه من بتاعه السلم او البسطه دي، بلم كده عليها التراب علشان طبعا ما اخدش السلم كله يعني. زي ما انتم شايفين الفرش دي اللي انا كنت بعمل بقى البلكونه غسلتها. طبعا غيرت هدومي بقى علشان كان كل على بعض كده هباب في هباب، كنت عامله زي اللوستابيل. مستمره بقى زي ما انتم شايفين كده في كنس السلم، لان طبعا السلم عندنا كبير. بس انا طبعا يعني مش بنزل بيه لحد باب البيت تحت يعني. في بقى يعني سلايفي بقى بيكملوا السلالم من يمة الشقق بتاعتهم، فانا مش بكمله يعني. هنا بقى نضفت باب الشقة عندي علشان طبعا التراب اكيد جه عليه يعني. السلالم دي يا جماعة والله متعبة جدا في كنيسها وفي تنظيفها. الله المستعان بقى، ربنا ان شاء الله كده يوسعها علينا. وانا ان شاء الله يعني ناوية ان انا ابلط برضو السلالم من قدام شقتي كده، لان انا يعني بصراحة مطلع عيني في التنظيف. فشدوا الهمة بقى يا جماعة كده وحطوا اللايك عشان ان شاء الله نبلط السلم بقى. خلاص انا كده خلصت السلم وكنت مروقه الشقه عندي، فقلت ان انا هشغل المكنسه كده علشان يكون اليوم خلص واكون خلصت الروتين بتاع النهارده، يكون ان شاء الله نال اعجابكم. وزي ما قلنا بقى ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب. دي حافظه السجاده يا جماعه اللي انا بقول لكم انا كنت جايباها في الكيس اللي انا بفرشه على الفرن. يعني بصراحه حلوه كده بس فيها عيب، اللي هو يعرفه يقول لي عليه. طبعا عاوز حد كده يكون عنده قوه ملاحظه. دي بقى الصالة، انا برضو قلت كده هشغل برضو المكنسة عليها. انا كنت بقى كنسة المطبخ بالمكنسة العادية، وكنت كنسة اوضة النوم برضو بالمكنسة العادية عشان كانت نظيفة يعني. مكانش فيه بس غير الأوضة اللي هي فيها الشاشة والصالة. يا رب اكون بحمسكم وبشجعكم كده على شغل البيت وبنشطكم كده وبديكم طاقة، واكون يعني الحمد لله فيديوهاتي عند حسن ظنكم، وتكون طبعا بتنال اعجابكم يعني. خلصت بقى انا هنا ولميت هنا المكنسة، وبدأت كده ان انا ارجع بقى كل حاجة مكانها زي ما انتم شايفين كده. وهنا بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب يكون الفيديو نال اعجابكم. ما تنسوناش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة.